دلوقتي عايزين نشوف بقى ايه الابروتشز اللي موجوده في المؤسسات اللي عايزه تطبق جوده اللي موجوده في السوق وتستطيع انها تستخدمها علشان توصل للهدف بتاعها. ايه هو هدف الاورجنايزيشن زي ما متفقين؟ ان احنا نعمل بروسيس امبروف، ان احنا نحسن من اداء المستشفى طول الوقت. لكن علشان نفهم الابروتشز، لان في ابروتشز مختلفه موجوده في السوق، وكل ابروتش بيبقى لها طرق مختلفه ولها اغراض مختلفه، وفي ابروتشز مستشفيات تقدر تعملها وفي ابروتشز المستشفيات ما تقدرش تعملها. انا عندي جنرال كاركتر موجوده لكل الابروتشز. عايزين نفهم ايه الجنرال كاركترز الاول قبل ما نتكلم. اول حاجه focus on process improvement. انا محتاج في الابروتشز ان اشتغل على اي بروسيس محتاج امبروفمنت. يبقى انا بدور على ايه؟ على بروسيس عشان احسنه. انه بروسيس دي بقى قضايا الكواليتي كونسل وقضايا البريورتايزيشن، وايه اهم حاجه في الموست important function of the organization. ايا كان، انا تركيزي في الابروتش ان ادور على فرص التحسين. النقطة الثانية اللي تجمع كل الابروتشز مع بعض انها ابروتش صممت علشان تيم يشتغل فيها، مش واحد. فهم انتر ديسيبلينري تيم او كروس فانكشنال تيم، هم دول التيمز اللي بيشتغلوا في الابروتشز دي. الحاجة الثالثة من الجنرال كاركترز الموجودة ان الليدرشيب والبلاننج مهمين جدا في الدور بتاع الابروتش. ازاي بقى؟ اول حاجه ان الليدرشيب والبلاننج بيعملوا انتجريتنج اكزيستنج اند نيو امبروفمنت اكتيفيتيز. يعني ايه؟ بيعملوا تكامل، تحسوا كده ان هم بقوا لون واحد، زي ما احنا شايفين كده هنا. الالوان بتتجانس مع بعض وتدي لون ثالث او رابع، لكن بيحصل فيه تجانس رغم ان كل لون لوحده. فلابد ان العمليه دي تتم اثناء الامبروفمنت بروجكتس. عشان كده بقى عندنا تيمز، والتيمز دي من اماكن مختلفه لكن بيحصل فيهم تكامل علشان نوصل للامبروفمنت. الحاجه الثانيه اني باخد اجماع للناس. لما الليدرشيب بيدعم قضيه الامبروفمنت وكمان الخطه بتاعتنا اللي مكتوبه فيها بلاننج، اصبح ان مفيش مجال غير ان الناس كلها توافق على انها تشتغل. كونسنسس يعني ايه؟ يعني اجماع ان احنا خلاص هنضطر ان احنا نشتغل جوده، وبالتالي السيستم كله يشتغل. النقطه الرابعه اللي هو select a framework that is acceptable to the entire organization. انا هعرض 5 انواع اللي هم موجودين، او جانيت براون ادت عنها فكره، لكن في انواع اكتر من كده بكتير، او نفس الانواع بس ايه اعمق. الاورجانيزيشن بتختار على اساس ايه؟ بتختار على اساس امكانياتها وانها تستطيع انها تعمل لها ابلكيشن. معناها ايه الكلام ده؟ معناها ان كل الناس موافقين على ان الخطه دي او الابروتش ده سهل في اني اعمل عمليه التحسين. فانا لازم اخد بقى ايه؟ ابص على الفيزيشن اللي عندي، الديبارتمنت، السيرفيس، السيتنج، علشان اعرف انهي نوع من انواع الابروتشز دي هيصلح للاورجنايزيشن بتاعتي. النقطه الخامسه ان طالما ان عندي ابروتش اتكتب لازم احطها في الخطه. هروح حاطط الابروتش بتاعي، انا هستخدم طريقه كذا كذا كذا. النقطه السادسه اللي هو all approaches model should embody. طبعا برضو زي ما احنا قلنا النقاط اللي فاتت، ال5 نقط دول، ان هم حاجات كومن موجوده في الابروتش، لكن جوه الابروتش نفسه لازم يتميز بالكاركتر دور، انه يكون جواه الكونتينوس امبروفمنت. يعني ما اعملش امبروفمنت وبعد كده اقف، لا، اركب على الايه، على الامبروفمنت اللي بعديه. انها تكون مخططه، بلاند، سيستميك، فيها سيستم، منظمه، اورجانيزيشن وايد، يعني تستطيع انك انت تستخدمها في كل الاقسام بتاعت المؤسسه، وكل كولابوريتيف، يعني اي حد يقدر يستطيع ان هو يستخدمها وينقلها للاخر. كولابوريتيف يعني متعاون، صح؟ يعني انت تستطيع انك انت تنقل المعلومه بصفه عامه.